طبعا هذه الجامعة واثنين خريجة، شو بيسوون؟ زين شعور خريجة طبعا مستانسين. خريج خريج هاي جامعه الكويت، هاي جامعه الكويت. مسا فوق تحت فوق تحت 60 سنة قاعدين هنا ليش؟ فوق تحت. الكرة الأرضية الزنقة، الكرة الأرضية هذه الجامعة. شو مسمي هذا حقنا يعني طبعا؟ ايه صار حق من هاي؟ رد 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 والله، رد والله رد. هني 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 هذا الجامعة، هذا الجامعة. مسة مسة فوق تحت فوق تحت. هذا قاعد يطالعنا، شوف هذا قاعد يطالعنا، هذا قاعد يطالعنا، هذا هنود. اوه bye bye، بس ما في دراسة، ما في بعدنا هي. خلاص خريجة. خريج، هذا شعور الخريج، هذا شعور الخريج، هذا شعور الخريج. هناك بالماي، هناك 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 بالماي، بالماي هناك هناك بالماي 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 بالماي. رصة رصة فوق تحت، اشلع امه فوق تحت.